يوم كنت بالمحل الصيني ولقيت هذا الاختراع، مع انه هذا الترند خالص من زمان من على التيك توك. اول خطوة مكتوب اني اسحب هي، ثاني خطوة اني اضغط على هي، ثالث خطوة شيل هي. هيا نجرب، بسم الله. طعم جوز هند عادية جدا. حابب شوف شو في تحتها. نجرب طعمة هي. طيبة.